طفل 17 تضربوا انت برصاص يا الحقار، ها يا الحقار. وعلاه كي عندك كويبيسه. احنا عندنا الله سبحانه وتعالى، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل انه كان منصورا. بالمناسبة لازم نندد بهذا الاخر، نعم لا للعنف، انا ما نحبش هذه. وشباب الجالية الفرنسية نقول لهم كلمة من الجزائر: احذروا، هناك من يريد لكم ان تندمجوا مع الفوضى، يريد لكم ان تدخلوا في الفوضى، يريد لكم ان تعيشوا هذه الحياة. احذروا، نحلوا عينيكم، انتبهوا. الذين حرقوا البارحة المصحف في ستوكهولم امام المسجد، احذروا يا مسلمين، انتبهوا. راهم شايفين الاسلام منتشر في كل مكان، شايفين المساجد، شايفين الصحوة الله يبارك، شايفينكم في كل مكان، شايفين الحج اللي ولا ب6 ملايين، شايفين الشباب، شايفين عوده الحجاب. راهم حابين يقولوا شوفوا المسلمين حتى وتغلطوا كاينه عدالة. خلوا العدالة الفرنسية تاخذ مجراها، خلوا العدالة تاخذ مجراها وسينصره الله سبحانه جل وعلا. ولكن احذروا يا اولادنا، احذروا يا اولادنا، احذروا وانتبهوا، والمظلوم ربي ينصره ان شاء الله. مات مظلوم وصغير طير الجنة ان شاء الله، نعزي اهله، واسال الله سبحانه وتعالى ان يرزقنا فهم هذه المعاني فهما جميلا، والله ولي التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.